رب زدني علما وحلما وعقلا وفهما على قراءة كتابك الكريم وكلامك الكريم بحقك يا ارحم الراحمين يا رب العالمين بسم الله الرحمن الرحيم وقف كوين وانشان نغبان كما يجن نغبان سيكين وانشان نغبان كما يجن نغبان سيكين وانشان نغبان كما كوين وانشان نغبان كما لوين وانشان نغبان كما يكين وانشان نغبان كما يوين وانشان نغبان كما كزين نغبان سيكدين وانشان نغبان كما كزين وانشان نغبان كما يكين نغبان ما يكين وانشان نغبان كما كزين نغبان سيكوين وانشان نغبان كما لدين نغبان سيكايين وانشان نغبان كما كوين وانشان نغبان كما كزين نغبان سيكين وانشان نغبان كما كزين وانشان نغبان كما كوين وانشان نغبان كما كجين وانشان نغبان كما كايين نغبان ما كايين وانشان نغبان كما يوين نغبان سيكوين وانشان نغبان كما يجين